صباح الخير، معاكم كريم في حلقة جديدة من شيف كريم وفاولة كوك. هنعمل طبق لذيذ النهارده ينفع لفطار خفيف في آخر رمضان. هنعمل فيليه فراخ بصوص الليمون والمشروم. هحتاج للطبق بتاعي ترانشات فيليه. طبعا لو لقيت الترانش تخينة شوية ممكن أقطعها أرفعها. مشروم، زبدة علشان أحمر فيها الفيليه، توم حوالي 4 فصوص توم بس متقطعين ترانشات مش رفيعين خالص، وصوص ليمون. طبعا اللي يحب الطبق يبقى مزز شوية أكتر يزود صوص ليمون، وطبعا ملح وفلفل. هنروح المطبخ علشان نحمر الفيليه ونبتدي الطبق بتاعنا. قبل ما نبتدي النهارده نحضر الطبق بتاعنا هنستضيف ضيف من فاغولا كوكوير هيعرفنا على خط الانتاج بتاع فاغولا. معانا استاذ محمد العشماوي من فاغولا كوكوير. اهلا بيك استاذ محمد. صباح الخير وصباح الخير لكل اللي بيتفرجوا علينا النهارده. يا ريت تعرفنا على خط انتاج فاغولا. طبعا قبل ما ابتدي انا احب طبعا اشكر شيف كريم جدا على ان هي كانت موجوده معانا في رمضان. الحقيقه عملت لنا وجبات حلوه قوي ما بين حلو وسلطه وشوربه طبعا. الحقيقه من الكومنتات اللي جات لنا فحابين النهارده ان احنا نطلع نتكلم شويه عن البرودكتس. مينلي طبعا احنا اهم حاجه عندنا اللي هي البرودكتس اللي بنستخدمها في اثناء الطبخ نفسه. في بتيجي اسئله، هل النون ستيك بان بتاعنا اللي هو مدهون بالتeflon اكسترا هل هو ممكن يتحط على البوتاجاز السيراميك او بوتاجاز الكهرباء او بوتاجاز الاندكشن؟ ان بقت في كذا نوع دلوقتي، يعني قبل كده كنا معتمدين على الغاز بس دلوقتي بقى عندنا فرايتيز كتير. بالظبط، فانا احب اطمن الناس ان احنا احنا البرودكتس بتاعتنا هي ممكن يتحط على الغاز، ممكن تتحط على الكهرباء، ممكن تتحط على السيراميك. غير كده كست البيت لما تيجي تشتري حاجه من للطبخ فيفضل دايما ان هي تشوف الساينز تحت. في دايما ساين بتبقى مكتوبه ده بيتحط على البوتاجاز، ده بيتحط على البوتاجاز الغاز، ده بيتحط على البوتاجاز السيراميك. بس طبعا ان احنا معانا التeflon اكسترا. التeflon اكسترا الديورابيلتي بتاعت التeflon اعلى بكتير من التeflon كلاسيك، بس برضه بيبقى محتاج ان هو يستخدم المنتجات الخشبيه في الكيتشن تولز تبقى دايما عشان دايما خشب. مش هطول عليكم واسيبكم بقى مع شيف كريم تكملوا. كتير استاذ محمد، وهنبتدي نعمل طبختنا النهارده. زي ما استاذ محمد شرح لنا ان احنا ممكن نستخدم البانز بتاعتهم على اي نوع من انواع البوتاجازات دلوقتي، النهارده هنجرب ان احنا نستخدم بوتاجاز الكهرباء. كويس؟ هنقل الكاسرول بتاعتي واولع العين الكهرباء. هبتدي عايزه حته زبده مش كتيره برضو. احنا متعودين على البانز بتاعت فاغولا ان هي مش بتخلينا محتاجين ان احنا نحط زبده كتير او سمنه كتير. لما الزبده تسيح هبتدي احط الفيليه علشان احمره شويه. الزبده بدات تسخن، هحط الفيليه هقلب الفيليه لغايه لما يتحمر كويس. حط عليه ملح وفلفل. بس اعرف ان انا امتى بالظبط اشيله علشان ما يعني ما ينشفش مني.
بس ان هو اضمن انه استوى وياخد لون روز شويه. خلاص كده يبقى خلص عندي. هحمره حبه كمان لغايه ما ياخد اللون الروز اللي انا عايزاه. هشيل الفراخ استوت وهعمل في نفس البان هاخد حته برضه زبده صغيره عشان اعمل الصوص. حمر رشاشات الثوم في الزبده. برضه عايزاها تاخد لون ذهبي حلو. سيبها شويه. خلاص الثوم اخدت اللون اللي انا عايزاه. هحط فوقيها المشروم برضه واديلها تقليبه شويه. بعد لما قلبت الثوم والمشروم مع بعض هحط صوص الليمون اللي انا كنت محضراه قبل كده. بس اوطي ايدي علشان لو البان كانت سخنه قوي مع الميه ما تطرطش عليا جامد بالحقيقة. هسيبها على النار حبه لغايه لما احس ان الصوص بقت يعني تقيله شويه او مسكت نفسها شويه. هحط عليها بعد كده الفراخ. هجيب الفراخ دلوقتي احطها مع الصوص الليمون. هنزلهم تاني بس 5 دقايق على النار عشان الفراخ تشرب صوص الليمون نفسه. واطلعها واغرفها في الطبق واقدمها. طبقنا خلص. كنت محضره فريك عشان اقدمها معاه. استنوني بكره في حلقه جديده مع وصفه كحك عشان العيد. كل سنه وانتم طيبين.